الله يرجع ما تكون اللي يركبوا السيارات دي على الكرة الله يرجع سامعين الزمان لو وقفت لك ساعة لو وقفت لك الدرجة ما من عين لو يكون أشوف معين مرة دقيقة كيف؟ How much? 35. For this. 30.
اول واحده. Tadi dia berani justru sih dah orang
भाई खोल में علي علي